السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياكم بارق من قناة تكنولوجيا الآن. اليوم جايب لكم شرح شلون تفعل الفيسبوك مجاني. طبعا هواي عانيت من هاي الشغلة أنا بالبداية، بعدين شفت بالجروبات منزلين رابط لازم ندخله بالسفاري وجربته واصلا ما صار، يعني هسه ما يحتاج لا رابط ولا اي شي، بس مجرد تدخل على 3G على الخلوي تفعل البيانات مالتك. اشتغل البيانات. انا هسه ما اقدر اطفي الواي فاي، لان من اطفي الواي فاي راح يلغي التسجيل. تدخل على السفاري على الفيسبوك، تكتب facebook.com، مو مشكلة، او عندك هنا ايقونة نفس مالتي هسه راح يظهر عندك، راح يشتغل فيس مجاني وراح يظهر عندك كل شي، رسايل وتصفح وكل شي راح يظهر عندك، وما تحتاج لا رابط ولا اي شي. وهاي بنهاية الفيديو. اذا عجبك الفيديو سوي like، واذا ما عجبك سوي له dislike، واتمنى تشتركون بالقناة، وشكرا للمتابعة.